بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنحل بإذن الله مسألة 3-1 من بروفيسور سيجو اللي هو Estimate Design Strength على LRFD و LASD. ما زلنا بنستعمل بليتس Connected ببولز. الشريحة الثانية نفس المعلومات اللي عندنا بنسترجعها مع بعض إن شاء الله. ده الييلدينج تنسايل ييلدينج بيبقى المعامل بتاعه 9/10 في البي نومينال، اللي هو البي نومينال بيساوي الاف فيلد في الاريا جروس بضربه في 9/10. واذا حبيت، ده انا بشتغل على ال ار اف دي، اذا حبيت اشتغل الاي اس دي باخد البي نومينال واقسمه على الاوميجا اللي المعامل بتاعها 1.67، وبرضه ما زال البي نومينال هو الاريا جروس في الاف فيلد. اما اذا كنت بحسب موضوع الزجزاج او موضوع الدايركت كات ترانسفيرس، فده انا بخش فيه ان البي نومينال بيساوي اف التيميت في الاريا ايكويفالنت، وما زالت الاريا ايكويفالنت بتساوي يو في الاريا نت، حيث يو بيساوي 1 في الحاله بتاعت البليدز. والفاي بتاعنا هينخفض، هيبقى 75%، يبقى 75% البي نومينال في الحالة دي اللي هي اف التيميت في الاريا ايكويفالنت في حالة ال ار اف دي، وفي حالة الاي اس دي يبقى البي نومينال على الاوميجا، والاوميجا بتاعتنا بتساوي 2. برضو البي نومينال هو الاريا ايكويفالنت في الاف التيميت. دي هنا الاي اس تي 36 والتنسل بوينت من 58 ل 80، والاي 572 اليلد بوينت من 42 الى 65. ده حسب الجريد، اذا لازم يقول لك في المساله اي اس تي ام اي 572 جريد كام، 42 ولا 50 ولا 65. والاي اس تي ام اي 514 اللي البادي بتاعه 100 كي اس اي يلد، ويوصل في التنسايل بوينت ل 110 ل 130. هنستعرض الجدول احنا عشان نشوف المسألة مع بعض. ده الجدول اللي احنا اتكلمنا عليه مع حضراتكم، اللي هو STM تيبل 2.5 اللي هو بابليكيشن applicable STM specification for blades. بيقول لك لو ازيد من 8 بوصة هيبقى ASTM 36 بس اليلد بتاعه 32 58. طب المسألة بتاعتنا هي عبارة عن، نشوف مسألة 3-1. مسألة 3-1 بيقول لك عندك بليت نص في 5 بوصة الويتس بتاعه كونكتد تو جاسد بليت. يبقى انت معنى كده عندك تنشن ممبر وليكن في تراس، وده البوتوم كورد عنده تنشن كونكتد تو جاسد بليت بأربعة مسامير 5/8 inch diameter bolts as shown in figure 3-3. Assume that the effective net area effective equal to the actual net. We cover computation of effective net area in section 3. بيقول لك انا ان شاء الله هنتكلم في موضوع الافكتيف ده ونحسبه ازاي بس في سيكشن. بس مبدئيا احسب لي ان الافكتيف اريا اللي انت بتطبق فيها القانون بتاع الفراكشر هي النت، يعني المعامل يو بيساوي 1. احسب لي الديزاين سترينث لل ار اف دي والالوبل سترينث في الاي اس دي. ادي البليت عندنا، عرض البليت 5 بوصه، تخانه البليت نص بوصه، وخدت الخط الفيرتيكال فوق الزجزاج. عندنا خرمين، الخرم الاولاني 3 اتمان، هنضيف عليه تمن بناء على نظريه اللي هو 2 في 1 16 عشان نقدر نحسب النت والجروس. بس اول حاجه هو بيقول لك اس تي ام اي 36، يبقى البادي بتاعه 36 كي اس اي والاف التيميت 58 بناء على كلام الراجل هنا. ادي اس تي ام سي، وهنا اب تو 0.57 اهو، يبقى 36 ل 58 اف التيميت بناء على هذا الجدول.
وده خط الجيج لاين مش هنستعمله في هذا المثال ان شاء الله. طيب يبقى الجروس اريا 5 في نص بيساوي 2.5. عندنا 2 هول 5 تتمان زائد تمن يبقى 6 تمان، يبقى 2 في 6 تمان في نص، يبقى ده يديني الاريا اللي سيتم استقطاعها من الاريا جروس هتطلع 1.75. تمام. نبتدي بالخطوتين. عندنا حاجتين، يا اما ييلدينج يا اما فراكشر. وعند ييلدينج يبقى اريا جروس في الاف التيميت بتاعت مين؟ بتاعت البليت اللي اندر تنشن. يبقى هنا الاريا جروس 2.5، والاول حاجه الاف ييلد اللي هو بتاع الاريا جروس في الاف ييلد. الاريا الكبيره مع الييلد ايه؟ مع الاستريس الصغير. يبقى هنا 2.5 في 36 بيديني 90 كبس. عايز اشتغل ال ار اف دي، يبقى المعامل بتاعي 0.9 اضربه في ال 90 كبس هتديني 81 كبس. يبقى انا خلصت من موضوع اللي نخش على يعني ممكن نروح على الاي اس دي، نجيب الاي اس دي فاليو. او نكمل يعني دلوقتي احنا حسبنا النت، فلو عايز تحسب المعامل التاني وتخلص الفايات ماشي. يبقى في الحالة دي الاريا نت هي عبارة عن 1.75 من 100 انش تربيع في الاف الت اللي هو 58. هاخد الرقم ده اضربه في الفاي اللي هو 75%، حيث في حالة التنسايل رابشر هو 75%، هيطلع الكلام ده 76.1. نبتدي بقى نشوف مين فيهم الفاي المينيمم. عندي قيمتين، عندي واحد ب90 اللي هو نتيجة اليلد، وعندي واحد ب76.1 نتيجة الفراكشر. بتاخد المينيمم، يبقى المينيمم بتاعك 76.1، لان انت مش هتستنى لغايه ال 90، لانه اوريدي لو انت عملت ابلاي لل 90 هيحصل رابشر الاول، لان الرابشر اول ما توصل لرقم 76.1 فبيحصل رابشر على النت لاين، وبالتالي بتاخد المينيمم. ما يقابله من اي دي اس فاليوز، عندي الحاله الاولانيه اللي هي بتاعت الييلدنج بتساوي بي نومينال على 1.67، عشان العلاقة بينهم علاقة 1.5، وهنا برضو علاقة يبقى عندي كانت الاف فيلد 36 والاريا جروس 2.5، اقسمه على ال 1.67 اديني 54 كبس في الجزء الخاص باليلدنج. اما الجزء الخاص بالفراكشر فعندي الاريا نت 1.75، وعندي الاف التيميت بتساوي 58. يبقى 1.75 في 58 مقسومة على الأوميجا اللي هي 2، يبقى يديني 50.8. نفس الكلام عندي 54 وعندي 50.8، يبقى السلكتد بي نومينال على الأوميجا في حالة الفراكشر تمثل حالة الفراكشر اللي هي بتتاخد الفاليو فور ديزاين في حالة الاي اس دي اللي هي القيمة الأقل. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.